الخير عليكم، ان شاء تكونوا كامل bien، ان شاء تكونوا جوزتوا la journée ديالكم bien. Pour moi ça va très bien. ما عنديش بزاف ما يدخلت للدار، على بالي ما بنتش اليوم، الله غالب راني occupée les filles، راني نفري فحت شغالات، يعني كي يصدقوا ان شاء الله راني نجي نقول لكم في la story ديالي. Alors جيت نهضر لكم على la commande ديالي اللي عندي قريب un mois ملي كومونديتها. كما شفتوا لحقتني السمانه اللي فاتت ولحقوني بزاف les messages: بشرى ما وريتيناش la commande اللي جابوها لك. باش تكونوا على بالكم بلي هاد la commande كومونديتها قبل ما نروح لزنزبار، يعني مديت لهم le modèle وهما خدموه لي. شوفوا شحال شابه البنات. En plus كانت خاصتها ماما وحده في ال couloir، et انا تاني عندي بزاف les produits وكاين اللي ما لقيتش وين نديرهم، يعني la coiffeuse راهي complète الله يبارك. Donc قعدت لي يعني هديه. La dernière fois كي جاوني Home Organisation لمولي كامل les produits ديالي وداروهم لي لهنايا. كما قلت لكم البنات كانت خاصتني وحده هكذا في ال couloir، donc باش نتهنى نحط les produits ديالي كامل لهنا، parce que قلت لو كان نحطهم هنا يفسدوا لي ما نشوفهمش، كانوا مخبيين في ال placard. Donc قلت au moins نحطهم لهنايا يكونوا قدامي هكذا باش ما ننساهمش les produits. شوفوا شحال شابين البنات، شوفوا شحال شابه هاد la commande، بزاف عجبتني. شوفوا même القجوره تاعها يجوا عراض لداخل، يعني يرفدوا لكم كلش، يعني le modèle اللي تحبوه يعني هما يخدموه لكم. تبعتوا لهم برك في la page ديالهم وتشوفوا les modèles اللي راهم dispo، ولا ما لقيتوش هذاك le modèle يخدموا لكم كيف كيف. يعطيهم الصحه، بزاف شابه، vraiment عجبتني ما شاء الله. اي سبحان الله، قالت لي ماما جات في بلاصتها، سوا سوا جات في ال couloir بلاصتها. والله اني وليت les filles هذا من كملت. شوفوا جيت نهضر لكم على le type de bois mélamine très très solide les filles. شوفوا باش تكونوا على بالكم بلي هاد la commande تقدروا ديروا فيها واش تحبوا. Comme انا عندي بزاف les produits donc تعمرت لي la coiffeuse، donc درت فيها les produits ديالي. نتوما تقدروا ديروا فيها les accessoires، ديروا فيها واش تحبوا، فيها les sous-vêtements، oui حوايجكم هذوك الرقاق، les tricots de poule، les trucs de sport، les chaussettes. Yes. فايس الغا تحبوا ديروا les produits cosmétiques. Donc voilà كيما قلت لكم le bois ديالها c'est mélamine très solide، بزاف شابه البنات. نخلي لكم تشوفوا la vidéo اللي جاية تاع la page ديالهم، تشوفوا les modèles اللي عندهم و n'importe modèle تحبوه يخدموه لكم. بزاف البنات هايلة، ما راكمش رايحين تندموا. انا بزاف عجبتني et même ماما عجبتها. وديروا فيها واش حبيتوا. Et دوكا les filles مور ما شفتو la commande حبيت نوري لكم واش لحقني من عند la boutique ايمان اللي بعثت لي deux جبه في يناير، وحده ليا وحده لماما. شوفوا ميمي واش دير تحب الساشيات تحب. Donc حبيت نوري لكم واش بعثت لي. Donc les filles راهم يجهزوا اللي رايحين عرايس تحقوهم تخبوهم في ال trousseau ديالكم كيما راني ندير انا. دوك نقيسهم لكم باش هكذا تشوفوا تدوا من عندي هكذا افكار. Sinon pour les cadeaux مانيش حنزيد نشد parce que عييت بزاف، ما رانيش نلحق والله. كما على بالكم نخدم برا وفي الدار، donc غير نجي عيانه. Donc هادو حنكملهم وخلاص، اسمحوا لي بالبزاف parce que même les mails مش حنزيد نريبوندي parce que عييت ولا غير عييت، صدقوني غير عييت. Parce que كاين اللي نطول عليهم ويديروا لي حاله بشرى ديري لنا ديري لنا، الله غالب عليا même انا الله غالب. Donc نتوما حفظتوا البلاصة تحطوا لي عند l'alimentation. Voilà les filles شوفوا القفطان ديالي شحال شباب كيما شفتوا في المانكان كيما لحقني برك. انا شوية انا رقيقه من الفوق، donc شوفوا جاني شوية كبير لهنا mais بزاف عجبني. دوك نحط لكم la photo تاع المانكان تشوفوه bien parce que انا دوكا مانيش bien maquillée donc ما بينتوش bien. Donc نحط لكم la photo تشوفوه. ماما واش رايك انتيا؟ شوفوا يا البنات والله غير هايل هذا القفطان، خفيف، القطيفه تاعو خفيفة، الحرج تاعو شوفوا simple وشباب، ويديه transparent، مليح تاع ضيافة تاع عشا، رايحين للعرس عشا. يجوك الضياف، الله الله، تلبسيه، même وحدك في الدار تلبسيه، وعلاه لا لا. شوفوا شحال شباب. صحتك. واش تقولي لها الايمان؟ بعثت لك déjà هذيك la robe. الله يعطيك الصحة ويكثر خيرك، وان شاء الله ربي ينجح بنتي. ان شاء الله. كيما بالكم انا الناس اللي نخدم معاهم toujours يعاودوا يبعثوا لي ونقول لهم يعطيكم الصحه. اذا عجبكم les modèles، bien sûr ادخلوا abonnez la page. باش تكونوا على بالكم البنات، كي كنت في بن عوده لحقوني بزاف les cadeaux، حطوهم لي في la réception. نقول لهم يعطيكم الصحة ناس تيبازا. donc voilà، هذه ما شتهاش هاد المره، نقولها يعطيك الصحة كي جيتي وشقيتي وخليتيها لي في l'hôtel، ça fait plaisir والله. شوفوا الناس تحبكم، تلحق وين تخلي لكم عفايس، يعني ما لقيتش واش نهضر. donc voilà، يعطيها الصحه. donc هذه la marque ديالها باش تكونوا على بالكم. عندي déjà منهم، راني مخبيتهم في trousseau، بزاف شابين البنات. qualité شباب. هدايا couvert تاع oreiller. voilà. بزاف شباب هدايا. هذا مليح للشعر. باش ما يطيحش. شعرك ما يطيحلكش. voilà. ومليح للشعر، هذا هايل. بزاف، يعطيها الصحة حبيبتي. عندي déjà منهم، au moins نزيد نخبيهم في trousseau ديالي. ال tissu تاعو بزاف حنين، qualité بزاف شابه. يعطيك الصحة ma chérie. bien. نتوما تاني ادخلوا كامل la page ديالها. كيما على بالكم بشرى يعني تعاون يعني الناس اللي بدا كيما على بالكم الله غالب عليا، ما رانيش نريح. donc les filles تاني اللي راهم يجهزوا، اللي رايحين عرايس، اللي يخبوا في ال trousseau ديالهم، تبعوا les stories باش هكذا تشوفوا عفايس يعجبوكم، يعني يفيدوكم معايا. اما ما راكمش خاسرين كي تروحوا تقولوا لهم جينا de la part de بشرى، راهم رايحين يساعدوكم البنات، يعني ينقصوا لكم كي ينحوا لكم 100,000 ولا 150,000، يعني حاجة مليحة البنات. انا تاني ما نبخلش عليكم في la story ديالي، chaque fois chaque article نوريه لكم ونقول لهم mes abonnées البنات اللي راهم يتبعوني، اتهلاو فيهم parce que نتوما الصح. donc تبعوا les stories. ميمي تاني حبيتي تشوفي؟ قلت لكم انا عندي سبع، انا jamais قطة تاعي نقدر نمسها شغل انتيك، ما نقدرش. هيا مشي بالضربي. Coucou les filles، راني فتحتو، شوفوا شحال شابين البنات. حبيت نقولها يعطيك الصحة الحاجة الاولى. شوفوا البنات، هاد la story spécialement ليكم نتوما، donc les filles اللي راهم يجهزوا كيما انا. donc هاد la page عندها واحد les articles بزاف شابين. حاجة اللي عجبتني بزاف qualité هايله. la dentelle balcony. بزاف شابين. ماشي غير رايحين يجهزوا، même اللي تحب تفشش روحها ليها هي والعرايس، للنساء، للبنات. شوفوا شحال شابين. والرجال اللي يحبوا يديروا Saint-Valentin للرجال لنساهم، يقدروا يشروا لنساهم la page. شوفوا شحال شابين. الله الله، وعلاه لا لا. Rien à dire على بالكم. Saint-Valentin راهو قريب. انا هادو خبيهم كاع في trousseau ديالي. ان شاء الله، ان شاء الله. بزاف عجبوني. ماما عجبها هذا. انا عجبني هذا. قالت لي بزاف شباب. يهبل. شوف. جاي شغل lycra. شوفوا شحال شباب. جاي شغل lycra وماشي lycra، la qualité تاعو مايو. بزاف شابه حنينه. بزاف شباب. شوفوا شحال شباب، شوفوا les détails. وهاد لو مع الشورت تاعو. صبري نوري لهم les détails شحال شابين. شباب شباب. شوفوا شوفوا. اي تاني بعثت لي هادوما، شوفوا شحال شابين. عباكم الحاجة اللي عجبتني c'est quoi؟ la qualité، واحد la qualité ما نحكي لكمش، بزاف هايلة. la qualité بزاف شابه. وشوفوا هذاك ال tissu التحتاني شحال شباب. بزاف عجبتني. التحتانيه. ايه هادو تاني نسيتهم، بزاف شابين هادو تاني. كي يكون عندي un shooting ولا كيما la dernière fois كنت مسحقتهم، جاوني في الوقت. بزاف بزاف شابين. يعطيك الصحة حبيبتي. دوك نخلي لكم la page ديالها، زيدوا شوفوا les modèles، ما راكمش رايحين تندموا.